السلام عليكم. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحضروا الجبن المنزلي اللي انا هنا حضرته فقط بجوج تاع المكونات. كيجي زوين بزاف، الطريقه ديال التحضير ديالو جد سهله، ما كيطلبش وقت بزاف باش يوجد لينا. كنتمنى انكم تتبعوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا على المكونين اللي استعملنا فيه، الاسرار تاع النجاح ديالو، وكذلك الطريقه ديال التحضير. بالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاجو باش نحضروا الجبن، غادي نحتاجو يترو ديال الحليب مع يترو ديال اللبن والملحه اللي كتبقى اختياريه، يعني على حسب الذوق. دابا بالنسبه للطريقه ديال التحضير ديال هاد الجبن، غادي ناخذ واحد الكاسرونه اللي غادي نوضعوا فيها الحليب بوحديتو، غادي نضيفوا داك اليترو كامل، ومن بعد غادي نخليوه فوق البوطه حتى يقرب يغلى، يعني حتى يقرب يفيض، عاد نضيفوا عليه اللبن. وبالنسبه للملحه غادي نضيفها مع الحليب في الاول. هنا بالنسبه للملحه كما قلت لكم كتبقى الاضافه ديالها اختياريه على حسب الذوق. بالنسبه للكميه اللي ضفت تقريبا واحد نص معلقه صغيره مع مرش ضفتها في الاول مع الحليب. هنا من بعد ما كيبغي يوصل الحليب لاخر مرحله في الغليان، يعني من كيبغي صافي يبغي يفيض، كنطفيو عليه وكنزيدو عليه داك ليترو ديال اللبن كامل. هنا من بعد ما كنخليو واحد الوقيته ديال 5 دقائق كي يتفرق، يعني داك المصل ديال الحليب، الماء كيبقى بوحديتو والجبن كيتكون بوحديتو. هكا غادي يجينا ساهل اننا نحيدوه بكل سهوله. وحاجه ضروريه، يعني ضروري ما خصنا نكونوا صافي طفينا على الحليب عاد ضفنا عليه اللبن، باش هكا ما كيتفرتتش لينا داك الجبن بزاف وكيجينا صعيب باش نصفيوه. هنا واحد الحاجه اخرى باش ينجح لينا الجبن ديالنا، هو الا استعملنا يعني اللبن يكون يلا جديد. الا استعملنا اللبن يلا جديد يقدر ما ينجحش لينا التكوين ديال الجبن، حيت اللبن ما غاديش يكون فيه واحد الدرجه ديال الحموضه اللي كافيه باش يتكون لينا داك الجبن. اذا هنا شنو كنفكروا اننا نزيدوا يعني الخل. هو نورمالمون راه كيحطوا الخل في يعني في هاد المكونات، يعني كيضيفوا غير الحليب مع الخل. هذه وصفه اخرى. الا كان اللبن ما حامضش هنا غادي نفكروا اننا نزيدوا الخل من بعد باش هكا يتكون لينا الجبن بوحديتو ويتفرق على الماء ديال الحليب. صافي هنا من بعد غادي نبدا نصفي داك الجبن. غنخلي من الاحسن نخليوه حتى يبرد باش هكا داك الجبن كيقبض في بعضياتو وكيجينا ساهل اننا نصفيوه، يعني ما كيبقاش يعني مفرق بداك الحراره. صافي غادي ناخذ واحد شي شبكه صغيره، غادي ندير من تحتها شي حاجه يعني زلافه ولا شي حاجه اللي غادي يتسقطر ليا فيه داك الماء.
غادي ناخد كما شفتوا شي منديل اولا شي زيف يعني يكون مثقب اولا شي فاصمه تكون معقمه. صافي كنحلها كنحطها فوق داك الشبكه كما شفتوا راها يعني فيها دوك الثقوب يعني سهل انه داك الماء يدوز. غادي ناخد هكا شي صفايه اولا شي حاجه اللي تكون مثقبه اللي تسهل ليا دغيا تصفى ليا داك الجبن. ومن بعد غادي نبدا نحطو في يعني كل ما صفينا غادي نبداو نحطو في داك الشبيكه اللي حطيناها في يعني من فوق زلافه. صافي هكا غادي نحاول انني نستمر يعني نحاول نصفي الجبن ديالي من داك الماء يعني اي المصل ديال الحليب. ومن بعد غادي ناخد يعني حتى يطلع داك الجبن اللي مكون يعني غليظ يعني غادي يمشي في هاد الصفايه هذه. من بعد غادي ندوزو في الصفايه اللي رقيقه. هنا بالامكان اننا ناخذ ديك الكاسرونه كامله ونحطوها فوق الشبكه يعني باش تصفى، ولكن بهذه الطريقه غادي يفيض لينا داك الماء وغادي يعني يترول لينا داك الشيء. فمن الاحسن نصفيو غير بشويه بشويه. وهداك الجبن اللي كيبقى رقيق في التالي غادي نصفيوه من بعد في شي بانيو. هنا اخر ما بقى في داك الحبيبات صغارين ديال الجبن في الكاسرونه كنعاودو نصفيوهم في هاد الصفايه وكنردو داك الجبن مع الجبن اللي كاين في الشبكه يعني بحال هكا. كيتصفى لينا الجبن ديالنا مزيان وداك الماء ديال الحليب ما كيفيتش لينا. بالنسبه لهاد الماء ديال الحليب اللي تكون لينا مع الجبن بامكانكم يعني تستعملوه في تحضير ديال الخبز اولا في البطبوط اولا كذلك في العجين ديال البيتزا. وما نساوش يعني حتى الفوائد ديالو يعني كاع الفوائد ديال الحليب كاينين متركزين فيه فمن الاحسن نعاودو نستعملوه. هنا من بعد غادي ناخدو داك المنديل اولا ديك الفاصمه اللي كنا درنا. غادي نشدو يعني الاطراف ديالها وغادي نحاولوا اننا نعصروا داك الجبن من الماء اللي بقى فيه باش هكذا داك الجبن كيتماسك مع بعضياته. غادي ناخدو شي معلقه ديال الخشب اولا شي حاجه اللي نبسطو بها داك الجبن باش ياخد يعني الشكل ديال الشبكه. وغادي نسدو عليه مزيان بداك الفاصمه من الفوق اولا ديك المنديل اللي استعملنا. صافي غادي نحاولوا دابا نديروا عليها شي حاجه اللي تقل عليها شي طبسيل اولا شي حاجه اللي غادي تاخد لينا يعني تضغط لينا على داك الجبن. صافي من بعد غادي نحط هاد الطبسيل من فوقها وغادي ندخلها الثلاجه ليله كامله حتى لجوج ليلات حتى يتماسك لينا داك الجبن ديالنا مزيان. الجبن من بعد ما كنوجدوه يعني
كنخليوه داك المده ديال النهار حتى اليومين في الثلاجه. من الاحسن نخليوه في الثلاجه حيت الا كان الجو حار غادي يفسد لينا. فصافي من بعد ما كينشف لينا مزيان كنحيدوه كنحطوه هكا في شي صحن. كيجي زوين بزاف. المكونات اللي كما شفتوا يعني بساطين. انا اكيده الى جربتوه غادي ينال الاعجاب ديالكم. كيتنخاد يعني في الصباح مع الفطور او لا في الكاسكروت يعني في العشيه. كيجي زوين بزاف. فكنتمنى انكم تجربوه.